بسم الله الرحمن الرحيم. خوتنا، كاين واحد النقطة حبيت نهضر عليها ان شاء الله. رانا على ابواب الصيف، وان شاء الله ربي يحفظ كاع صحاب les motards كاع وين ما كانوا، كي الدراجة كبيرة كي الدراجة صغيرة. النقطة اللي حبيت نهضر عليها خوتنا، كيما رانا دوكا ديال الصيف، نخرجو بالجمعة في أي وقت نخرجو باه ما نغلقوش الطريق على الناس. الأولى كاين في l'autoroute، الطريق السريع، كاين première position، deuxième، troisième position. حنا ماذا بينا هذه troisième position كاع ما نغلقوهاش. حنا رانا نمشيو هكايا، رانا نغلقو كاع الطريق. كاين اللي ماشي جايبين اخبار يمشيو في troisième position، كاين اللي يكون مسافر مقلق باه يروح، كاين اللي عنده مرض، كاين اللي خدام. حنا ماذا بينا ما نغلقوش كاع الطريق على الناس باه نمشيو، حنا نمشيو à l'aise وهما يمشيو à l'aise. الاولى انت تكون غالق الطريق، يقدر يكون ملونسي هو بالسياره ما يشوفكش، وانت راك في ال troisième position ما يشوفكش، يدخل فيك، ما عنده ما حيقول لك. حنا ماذا بينا ما ندو دعوة الشر، ما نغلقو الطريق على الناس ما والو. ماذا بينا نخرجو كما نقول لك سالمين، نولو لاهلنا سالمين. حنا وفي الطريق هذه في السريع، وفي الطريق اللي تدي وتجيب نمشيو واحد واحد. اللي يكون قدام يدير هكا واحد باللي باه صاحبو يزيد يشوف، وصاحبو الاخر يزيد يشوف، قاع يديرو هكا باللي نمشو في هذا الطريق، نمشو واحد برك، واحد واحد. وكي نكون في الطريق، تكون في السريع، تكون طريق عريضة، نمشو زوج زوج، نديرو هكا باللي زوج، كل واحد يقول لصاحبو، كي يديرو هكا يفهم باللي نمشو زوج زوج. بارك الله فيكم. هذا يكون القدام وهذا خاوتي. والنقطة الزوجة اللي حاب نهضر عليها فاني، كاين اللي شفتهم يمشوا فاني بالدراجات، يمشوا شغل كي المسطرة، واحد مور واحد. هذيك لا لا، خطأ خويا، ما تمشيش مور هكا. واحد القدام، واحد من على اليمين، واحد من على اليسار، زيد واحد من على اليمين، واحد على اليسار. ودائما خلي la distance بيناتكم، ما تلصقوش واحد من واحد. كي تلصق واحد من واحد، او en cas يخرج واحد بالطوموبيل قدام، يخرج صاحبك قدام، نتوما تكونوا سلسله، يفريني الاول، تدخلوا كاع فيها. شفتوا صحاب البسكليتات، كان يطيح واحد يفريني واحد، qu'on va كاع طيح. لا لا خويا، لازم انت اللي يكون في la tête القدام او القدام، هذا دير position، وهذا او منا على اليمين، وهذا منا. دائما دائما تخلي اختلاف بيناتهم، ما تكونوش سلسله، واحد على اليمين، واحد على اليسار، اليمين على اليسار، خلي ال vide. on sait jamais يفريني هذا، يفريني هذا القدام، هذا عنده منين يجوز. بصح خاوتي، كي يكون هذا لاصق فيه هذا هكايا، هذا يفريني، هذا يدخل فيه، هذا يزيد يدخل فيه، والمجموعة تروح. هذه النقطة اللي حبيت نقول لكم عليها. وخوتي، وما تنساوش ال casque، ال casque والخوذة. خوتي، ديما كي تلبس ال casque، ديما نقول لكم على الستة، هذه ال sécurité لازم ديروها. لازم كي دير ال casque، دير ال casque، لازم الستة لازم دير هذه، ودايما تغلق sécurité هكا، دايما هذه مليحة عليك. هذا مرة صاحبنا صار له حادث مسكين، هيا كان لابس casque كبير عليه، هو يلبس M، كان لابس double XL، هيا كي صرالو choc، ال casque ضرو في راسو، زاد هو مسكين زاد طرطق له نيفو. الحمد لله ربي ستر والحفظ السلام للجميع. ان شاء الله الرسالة توصل، واللي عنده معلومة يزيد يفيدنا بها ان شاء الله. وبارك الله فيكم وربي يحفظكم ان شاء الله.